والله لحرمك شم الهوا يا بنت الكلب. ليلى، ليلى، انت منيحة؟ منيحة منيحة. رايحة اجيب الباصة واشيل هالكرتونة. لا لا دخيلك، إذا بدك يعني ضل عايشة لا تساويها. آخ يلعن أبو هالعمر اللي ما شفت فيه يوم مثل العالم والناس، كله تعتير بتعتير. لك يا حمدي ربك، غيرك ما عم يلاقي لقمة الخبز ياكلها، وقولي الحمد لله. الحمد لله الحمد لله. شكله متضايق صاحبي. رح له. أمنا المواد وورقة البلدية والتهريبة جاهزة. أنا بدي أدخل المواد ماشي. على هالسيرة أنا عازمكم على أحلى أكلة مشاوي عند فهد. جهز لي حالك وائل أفندي. نحن جاهزين، جهزي الجيبة أبو الهوا. طب شو بك أنت الثاني؟ عمي وائل، معقولة هشوشة يفوت بيناتنا؟ لك اطلع منا عمي، اطلع منا. شو مشان المدرسة؟ شكله جلدك عم يحكي. مشان الراتب، يعني انه كيف بدنا نعيش؟ ايوه، على اساس عايشين ورا راتبك يا بنت الكلب. وين؟ لك دوبه يكفيكي علف. شو؟ تعبانة من ليلة امبارح؟ يخرب بيتك لسانك شو طويل، لك ما رح تبطلي هذا الحكي؟ ما عندنا غير هالحكي. حاكم أنا والمحروس جوزي إلنا أسبوع مثل الإخوات وأعز. جيبي له حبة فياكرا. فشرطي! أنا عم بحكي هيك بس مشان أضحك المسكينة. يلا كل وحدة على شغلها، يلا. وانتي ست ليلى تأمريني بشيء؟ ايه، لا تنسي تحكي مع المدرسة. ماشي، برجع لك شوي تانية. عم بستناكي. امبارح ما نمت الصبح ورا فيش، ماني متعود على هيك اكلات. لك كلها طفلة ميلو، انت رح تكبر تصير زلمة. ها؟ أهلين معلم، بكرة الصبح سلم واستلم. على راسي، على راسي. لك ليش عطيته كلمة يا زلمة؟ استنى لتزبط التهريبة. مو هشوشة قال مبكرة. الله يستر. زين، زبط لي معدتك. سمو معلم. وائل خليني اروح لعند الهام، بترجاك، الله يوفقك. يا حبيبي يا تافه، لحم فزة. ها؟ ولك تروح عليك يا ابو احمد، استهدي بالرحمن، اول بالك صلي على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد. صلي على النبي. انا ابو امشي. اتركني استرجع يا ابو احمد، وانا عيال الله يستر عرضك. وبتعرف شو قاعد يسوي الكلب؟ قاعد يبيع اهل حارته لحم مسمم يا جماعه. ولك انا بورجيك، اذا بابا قطعك شقف شقف ما بكون يا ابو احمد. والله العظيم ما كنت بعرف يا ابو احمد، معقول يا وينك يا كلب؟ وينك؟ انا هسه رايح بس راجع لك. ها اذا ما بقطعك شقف ما بكون انا ابو احمد. ولا تدور عليك يا حكيم. بعده هاي ولدتي، بعده هاي ولدتي. يا حكيم يا واطي، بدك ادخل، بدك ادخل يا ولد. الهام يا الهام، القصة على خير. لا تخافي حبيبتي، لا تخافي، الله يخلي لك يا ولا يضره. اسكتي، الضنا غالي، بكره يصير عندك اولاد وتعرفي. ان شاء الله ان شاء الله. يا رب. الله يعطيكم العافية. شرفوا سيدنا. شو انتو ترموا؟ ايه والله يا سيدنا، كتر خيركم، كتر خيركم. جيت جيت. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلين، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. يلا يلا يلا. اهلين. شو وينه تاج راسي؟ جوا. ابو احمد تعال. اهلا وسهلا شباب، شرفتوا، اهلا وسهلا. هاتي قهوة يا مرة بسرعة بسرعة. يا ابو احمد، الزلمة ما كان بيعرف. هسا لو كان ابنك التسمم كنت سكتت؟ احكي ها، كنت علقت بشتكته. دعسنا بساطك يا ابو احمد ولو. والله هالكلب انا بورجي بكره جايب له التموين، اذا ما بخرب بيته ما بكون ابو احمد. طول بالك يا ابو احمد، قلبك ابيض. اهلا وسهلا، شرفتوا، تفضل. صبي صبي قهوة يا مرة، صبي.